والتين والزيتون وطور سينين عدد بدر من عمد خلق الإنسان تقويم ثم ودبنا سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات ظلموا وجونوا مما ذكروا ممتي على التموى والتلفين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر مليار سلام مليار من رب كل يوم فجر